السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشرح لكم كيفاش انكم تضيفوا بزاف ديال المستخدمين ولا لي زومبلويي ولا الموظفين للحساب ديال فيسبوك اد مانجر. كما عارفين ان في الميتا بزنس سويت تقدروا انكم تدخلوا الحساب ديالكم في ادس مانجر. غادي تلقاو الرابط في الاسفل ان شاء الله adsmanager.facebook.com. تقدر تلقى بزاف ديال الناس اللي هما في نفس الحساب كمالك، وكاين موظفين اللي يقدروا انهم يطلقوا الحملات الاعلانيه، يعدلوا الادسات ويديروا بزاف ديال الحوايج. بالنسبه ليا نفس الطريقه اللي درت باش انني دخلت الحساب ديال واحد من العملاء. كما كتشوفوا هنايا انا واحد من بين العملاء، وهذا هو الحسابات الاعلانيه عندي، هذا ديالي وهذا ديال العميل. بطبيعه الحال كنغطي المعلومات باش تكونش مشهوره. عموما هادو هما الحملات الاعلانيه كيبانوا لك هنايا، هادو حملات خدمنا عليهم. الا بغيتوا تضيفوا ناس انهم يدخلوا كموظفين او مستقلين يطلقوا الحملات الاعلانيه في نفس الحساب ديالك بلا ما تعطيهم المود باس بلا والو، يكفي انهم يعطيوك الاسم يكونوا من بين الاصدقاء ديالك في الحساب ديالك في فيسبوك. كتدخل هنا كتكليك على كل الادوات، كتكليك على اعدادات الحساب الاعلاني، كليك هنا. من بعدها كتنزل كتلقى هنايا اضافه الاشخاص، كتكليكي عليها. تدخل هنا السميه ديال الشخص اللي بغيتي انك تضيف. مثلا اللي نفرض انني غادي ندير محمد. هنا عندنا صلاحيات، هذه مهمه جدا. كنتي بغيتي انك تضيف واحد الشخص اللي هو خبير في التسويق، ولكن ما بغيتيش انه يتحكم لك في الحملات الاعلانيه، ما يعدلهاش، ما يقيسهاش، ما يطلقش حمله اعلانيه، ما يحذفهاش. كل ما عليك هو انك تختار محلل حساب اعلاني. كما كتشوف يمكن للاشخاص بصلاحيه الوصف المحلل عرض اداء الاعلان الخاص بك. هذا غادي يقدر يحلل الاعلانات والحملات السابقه ويوريك فين كاين الاغلاط. بالنسبه للشخص اللي غادي تدخلو يقوم باطلاق الحمله الاعلانيه ولا يعدلها ولا يحذفها، غادي تختار معلن بحساب اعلاني. شنو هو المعلن بالحساب الاعلاني؟ كيقول لك هنا يمكن للمعلنين رؤيه وتعديل اعلاناتك واعداد الاعلانات باستخدام طريقه الدفع المرتبطه بهذا الحساب الاعلاني. اذا هذا مفهوم. الخيار الاول اللي هو مسؤول الحساب الاعلاني، هذا غادي يقدر يدير اي حاجه بحالك بحاله، مدير ديال الحساب كله مسؤول، يعني يقدر انه ينتقل ليه الملكيه ديال الحساب. فانا كنصح معلن بحساب اعلاني. تكليكي على تاكيد. كما نشوفوا تم إضافة الجمالي محمد إلى حسابك الإعلاني. لإزالة أي شخص هنا كتلقى جميع لي زومبلويي ولا الموظفين ولا المستقلين. كتكليكي هنا إزالة المستخدم. أنت على وشك إزالة المستخدم كتكليكي إزالة، وهكذا ما يقدرش أنه تكون عنده لاكسي الحساب ديالك. كنتمنى أن هذا الفيديو ولا الشرح كان نال الإعجاب ديالكم. أنا معكم سعيد الجمالي. بغيتوا المزيد من الشروحات حول التجاره الالكترونيه والتسويق الالكتروني فتقدروا تشتركوا في قناه سعيد ميديا وتزوروا موقع سعيد ميديا دوت برو. الى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله.